ماتشات زوز مهمين لينا باش نلقاو معناتها نلعبوا، نتعلموا، بالاخص انا نتعلم الجوارات اللي معايا كيفاش هما يلعبوا، انا كيفاش يحبوني انا نلعب. معناتها ماتشات مهمة ياسر. ترشحنا Europa League وفرحان برشا، ولازم نكملوا نلعبوا. تاح على اليمين، اما نجم زاد نلعب على اليسار و en pointe. لاعب ممتاز تشوفوه عنده في ساقيه. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.